عاجل جدا نشرة إنذارية: زخات رادية محلية قوية مرتقبة بعدد من مناطق المملكة. إليكم التفاصيل، حيث أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية بأن زخات رادية محلية قوية من 25 إلى 35 ملم ستهم اليوم الأربعاء عددا من مناطق المملكة. وأوضحت المديرية في نشرة إنذارية من مستوى يقظة برتقالي أن هذه الزخات الرادية مرتقبة بكل من شيشاوة والحوز وترودانت وطاطا وورزازات وأسزاق والسمارة ابتداء من الساعة 3 بعد الزوال وإلى غاية 11 ليلا.